فيلمنا النهاردة بيبدأ بحفلة غنائية لفريق مشهور جدا، وأشهر واحد في الحفلة دي هو كوتا اللي كل البنات بتحبه. كل البنات حلوين ومفيش من شعره الأصفر ده اتنين في كوريا كلها. لكن ساهوكو بقى بتبقى عكس الناس كلها، وبتقول لصاحبتها إن الجماعة المشهورين دول منظر على الفاضي، وآخرهم الناس تعجب بيهم من بعيد وخلاص. فبتقول لها خلاص يا ست انت قلبت الموضوع جد كده ليه؟ ولا يعني علشان ما بتحبيش الرجاله الحلوين؟ فبترجع فلاش باك كده لايام تانية ثانوي، وبتقول لها انها في الاصل كانت بتحب الشباب الوسيمين جدا، لدرجه انها وقعت في حب اجمل واحد في المدرسه وراحت تعترف له، بس هو يا عيني كسر بخاطرها وقال لها لازم تعرفي حدودك، وبيفضحها قدام المدرسه كلها. ومن ساعتها بقى وهي بتعتبر اي واحد شكله حلو عدو ليها. المهم يعني انها بتتجاهل الحوار ده خالص، وبتروح تساعد امها في المطعم في وقت الاجازه، وبيبقى وقتها شغال على التلفزيون لقاء للفرقه الموسيقيه دي، وهي بتفضل تبص لهم بقرف واشمئزاز لحد ما بتتفاجئ بكوتا بنفسه داخل عندهم المطعم، وده بيخليها متوتره جدا وعماله تلف حوالين نفسها. طبعا هي ما كانتش مصدقه ان الكلام ده حقيقي اصلا، وبتروح تطلب منه توقيع وهي متوتره جدا وركابها بتخبط على الجيران، بس هو بيتصرف بلطافه مبالغ فيها، وبيفضل يقول لها ما تكبريش المواضيع قوي كده، وبيقوم يبوس على راسها كمان. يعني سلوك غير مبرر بصراحه، بس ملناش دعوه. طبعا التصرف ده بيخليها متوتره جدا، وبتقول له ما تتعاملش معايا كده، انا مش من معجبينك اصلا. فبياخد الموضوع على صدره قوي، وبيقول لها ازاي بقى انت لازم تحبيني، ومن دلوقتي حالا هسعى لكسب قلبك. فبتتحول عليه زي الغوريلا اللي بنشوفها في افتتاح المحلات دي، وبتقول له ما تفتكرش انك تقدر تكسب حب كل الناس علشان تكسر قلبهم براحتك. انا عمري ما هحبك يا نرجسي يا مجنون، ولا هكون من معجبينك. المهم يعني لما بيجي الليل بتطلع دفتر العهود بتاعها اللي بتبقى كاتبه فيه ان كل الحلوين شياطين ونو امان لاي مان مهما كان، وبتزود عليهم العهد بانها ما ينفعش تقع في حب الواد الاصفر ده مهما حصل، ولا حتى تعجب بيه من بعيد. تاني يوم الصبح بقى بتبقى راجعه من الجامعه على المطعم عادي جدا زي كل يوم، وبتتفاجئ وقتها انه قاعد مع امها واختها هناك، واول ما بيشوفها بيعتذر لها انه كان وقح معاها جدا امبارح، معرفش ايه اللي حصل، وبيجيب لها مجموعه متنوعه من الاغاني بتاعته هديه علشان تعرفوا اكتر، وبيبقى مبرر كل اللي بيعمله ده انه ما بيحبش ابدا يشوف حد بيكرهه. فبتقول له بقول لك ايه، ريح نفسك شويه، وانا مش ناويه اقع في الحب تاني ابدا، وكفايه اني اتحطمت مره ومش عاوز اجرب تاني، وبعدين انا مش متضايقه من الوحده ولا حاجه، انا عندي خطط فرديه ممتازه جدا، وناوي احوش مبلغ كبير قبل سن ال30 علشان ابني عماره واجرها كلها مفروشه، وهاخد الدور الاول علوي كله لنفسي اعيش فيه مع نفسي برضه. فبيقول لها طب ما تحاولي تفكري تاني كده علشان انت لسه صغيره على قرار العزوبيه مدى الحياه ده، يمكن تلاقي حد يغير فكرتك عن الرجاله ولا حاجه. المهم بعد شويه كده بيرجع على بيته وبيطلب ديليفري من المطعم بتاعهم، فبتروح ساهوكو توصل له الاكل وهي مش طايقه نفسها، واول ما بترن الجرس صاحبه هو اللي بيفتح الباب وبينادي عليه وبيقول له الحق البت بتاعتك هنا. فبتقول له يعني ايه اللي انت بتقوله ده، انا جاي اوصل الاكل وبس. لكن من الخضه الكيس بيقع منها على الارض والاكل بيبوظ، فبتضطر تدخل تعمل له غيره علشان هي اللي غلطانه، وهو بيفضل يتشقلب من الفرحه علشان هياكل اكل بيتي اخيرا. وعامه هو بيبقى عيل غريب الاطوار جدا، بيقعد يقرا كل الكومنتات اللي بتجيله على كل المنصات مع ان عددها بالالاف، والموضوع مرهق جدا. عقبالنا يا رب قولوا امين ما يجيلنا كومنتات بالالاف. بس هو بيبقى عنده وجهه نظر في الحوار ده، وبيتمنى ان كل الناس تبقى سعيده ومبسوطه، وكده كده الشهرة ما تهمهوش قوي على قد ما الناس تكون بتحبه وعاوزاه موجود. بتفضل بقى ساهوكو تفكر في كلامه ده وهي ماشية في الشارع، وبتلاقي انه ممكن يكون شخصية لطيفة فعلا، بس فجأة بتلاقي الواد اللي عمل لها تروما واقف قدامها في الشارع بنفس الشخصية التنحة بتاعت زمان، وبيقول لاصحابه الحقوا البت بتاعت الرسالة اهي، يلا كلنا نشاور عليها ونضحك. فبتقف في مكانها وبتفضل باصه في الارض من كتر الاحراج اللي هي فيه، وكانت طبعا وقتها بتفتكر الموقف القديم بحذافيره. لكن فجأة كوتا بيجي يقف جنبها وبيقول لها اسف على التأخير يا بيبي، يلا بينا نمشي من هنا، وبياخدها وبيطلع يجري طوالي. لما بيوصلوا بقى المكان فاضي بيقول لها بس كده تم انقاذ الموقف بنجاح. ولما هي بترجع البيت بتقعد تتفرج على افلامه كلها، بس بتتضايق جدا لما بتلاقيه بيمثل مع واحده حلوه في فيلمه الجديد، وفي لحظه بتنسى كل العهود والوعود اللي كتبتها على نفسها وبتقع في حبه. بس طبعا ما ينفعش تغلط الغلطه القديمه وتعترف هي الاول، وعلشان كده بتقرر انها تحبه من بعيد لبعيد ومش هتقوله على مشاعرها ابدا. المهم انه بعد كام يوم كده بيرن عليها وبيطلب انها توصل لهم 5 وجبات في محطة التلفزيون، فبتطلع على هناك بسرعة وهي عمالة تفكر مع نفسها انها ما ينفعش تبين حاجة قدامه، بس بتفضل طول ما هي ماشية تشوف ممثلات حلوين جدا خارجين وداخلين على المحطة،
وحاجة كده فاخر من الآخر. المهم يعني إنها بتروح للمكان اللي كوتا قال لها عليه، بتلاقيه قاعد مستنيها هناك، وأول ما بتشوف صوره وعينيها بتفضل تطلع قلوب، بس لما بتلاقيه واخد باله بتقول الواد ابو شعر بني ده حلو جدا، فبيزعل على الاخر وبيقول لها اشمعنى هو يعني وانا لا، طب بصي لي كده يمكن تغيري رايك وتحبيني انا بداله. فبتتخض جدا من حركاته الاوفر دي، والصندوق بيقع منها برضه، وبيقع معاه الدفتر اللي فيه العهود السريه وصاحبه بيشوفه، بس لما بيقرا اللي فيه بيعمل نفسه عبيط علشان ما يسبب لهاش احراج. وعامه بيعزموا عليها انها تيجي تحضر كواليس البرنامج الجديد بتاع كوتا، فبتروح على هناك وبتفضل واقفه بعيد لحد ما كانته بيجي يقول لها ها الخطه ماشيه تمام ولا ايه، يا ريت بقى تتجدعني كده وتفك الاقفال اللي على قلب كوتا دي. اثناء بقى ما هما واقفين كده مع بعض بيبقى باين من بعيد انهم اصحاب جدا، فبتيجي واحده اسمها ايميكا تسلم عليها، بس بيبقى باين ان عينيها بتطق شرار، لكن ساهوكو ما بتقدرش تحدد هي متضايقه ليه بالظبط، علشان كاناتو قال لها انها صاحبه كوتا ولا علشان واقفه مع كاناتو اصلا، بس المهم يعني انها بتسلم عليها بغل وبتقول لها احنا لازم نبقى اصحاب. على العموم مع مرور الايام بيزيد تواجد ساهوكو مع الفرقه باستمرار، لانهم مش بياكلوا غير من عندها، والواد كوتا ده بيبقى لطيف معاها بطريقه مبالغ فيها الصراحه، وبيطلب حضورها على طول بحجه توصيل الاكل، لحد ما في يوم كده بيبقى عندهم تيست تصوير للفيديو كليب الجديد بتاعهم، بس الموضوع مش راضي يظبط خالص، وخصوصا موضوع العبارات الرومانسيه ده. فبيروح كوتا يجيب ساهوكو وبيخليها تقف ورا الكاميرا، وكأن يعني الكلام موجه ليها مخصوص، وده هيساعدهم جدا انهم يقولوا الجمل باحساس. وفعلا اول ما بتقف في المكان اللي بيقول لها عليه التصوير بيخلص في 5 دقايق بالظبط، اما هي بقى فبيغمى عليها من كتر الاحراج، بس في نفس الوقت بتبقى مبسوطه جدا لما اصحابه بيدوا لها هدايا ايدول بصورهم، فبتروح قاعه فاضيه كده علشان تطلع صوره كوتا تحطها قدامها وبتعترف له بالحب، لكن ما تعرفش انه كان واقف على الباب وسمع كل حاجه، فساعتها بتقول له انت سمعت صح، لكن قبل ما يرد عليها بتكون خدت ديلها في اسنانها وجري على تحت بعد الاحراج اللي اتعرضت له ده، خصوصا انها كانت ناويه ما تعترفش ابدا، وبتفضل يا عيني تفتكر الموقف بتاع الثانويه. لكن كوتا بينزل وراها وبيفضل يشكرها على المساعده اللي قدمتها لهم النهارده، وبيقول لها انا كمان بحبك جدا ومبسوط اننا اتقابلنا، لكن هي ما بتصدقش الكلام ده وبتقول له انت بتعمل كده بس علشان ما تحرجنيش، انا عارفه كل حاجه بس انا فعلا بحبك. فبيقول لها بلطف انه مقرر ما يخليش فيه اي حد مميز في حياته، وده قرار شخصي ملوش علاقه بيها خالص، وللاسف هو مضطر يقطع علاقته بيها خالص بعد ما عرف حقيقه مشاعرها دي، علشان الامور ما تتطورش اكتر من كده وهي اللي هتزعل في الاخر. من تاني يوم على طول بتطلع على الجيم علشان تموف اون من العلاقه اللي ما بداتش دي، بس وهي هناك بتشوف اشاعات كتير جدا عن كوتا انه اتخلى عن حبيبته وده خلاها تموت، والجمهور كله بيتقلب عليه وبيفضلوا يطالبوا بوقفه الفوري، لكن ساهوكو مش بتصدق الكلام ده خالص لان شخصيته مش كده، وكل ما بيجي قدامها الخبر ده بتقفل التلفزيون خالص. بعد شويه كده بتبقى قاعده في المطعم وبتلاقي كاناتو متنكر في زي عامل توصيل ومعاه كرتونه كبيره كده، وقبل ما تساله عن حاجه بيقول لها انت لازم تساعدي كوتا، وبيروح يطلعه من الكرتونه وبيقول لها ان مفيش اي مكان يستخبى فيه حاليا بعيد عن عيون المعجبين اللي تحولوا لكارهين، لا بيت بقى ولا مكتب لانهم عارفين كل الاماكن، والصراحه كده ومن الاخر مفيش انسب من هنا علشان يستخبى لحد ما الامور تهدى شويه. وبما انها كده كده اتدبست وما ينفعش ترفض، بتروح تجهز له فرشه متواضعه كده في المطعم بعد ما بيقفله، وبتقول له كمان ما تقلقش انا بعمل كده على سبيل المساعده بس، انما انا مفيش في نيتي اي مشاعر تجاهك دلوقتي. وبتروح اقرب محل علشان تشتري له غيارين ولا حاجه، لانه كان جاي بسرعه وملحقش يجيب حاجه معاه خالص، بس لما بترجع بتلاقيه راقد مش قادر يقف وتعبان جدا، فبتروح تاني تجيب له شويه ادويه للبرد والسخونيه وبتقعد تعالج فيه. هو وقتها بيبقى حاسس بالذنب جدا لانها من يوم ما عرفته وهي بتقع في مشاكل بسببه وحاجه اخر تهزيق يعني، وبيقول لها انا على فكره ممكن اكون وحش فعلا زي ما بيقولوا، انتي اصلا كده كده ما شفتيش مني غير الجانب الكويس بس. فبتقول له لا مستحيل اللي انت بتقوله ده، انا متاكده من اخلاقك كويس جدا ومش مصدقه ولا كلمه في المقال اللي اتنشر عنك. فبيتضايق جدا وبيحس انه محتال حقيقي لدرجه انها تثق فيه للدرجه دي، وبيقول لها لا بجد انت ما تعرفيش عني حاجه خالص، انا كان عندي صديقه طفوله اسمها ري، بنت ممتازة جدا ودايما واقفة جنبي وبتدعمني في الوحشة قبل الحلوة، وعلى طول كانت بتقولي اني هبقى حاجة كبيرة قوي في يوم من الايام، لحد ما في مرة كده كنت عامل نفسي نايم وهي جت اعترفت لي انها بتحبني جدا، بس انا ما قدرتش اقوم ولا اواجه وفضلت عامل نفسي نايم لحد ما مشيت، بس من بعدها اختفيت من حياتها تماما ومن غير اي مقدمات، وحتى رسايلها ما كنتش بفتحها ولا برد عليها، لحد ما جه اليوم اللي هندم عليه طول حياتي.
وهي راجعة من المدرسة في عربية خبطتها وماتت على طول. وساعتها بس قررت ان افتح الرسائل دي ولقيتها كلها عبارة عن دعم منها وبتطمني انها موجودة جنبي حتى لو معرفتش مكاني ومش برد. واعتقد مفيش حاجة اكبر من كده علشان تثبت ان قاسي جدا وما تعاشرش اصلا. وبالرغم وقتها من انها بتتأثر بالقصة دي جدا، بس هي ما بيبقاش عندها رد على الكلام ده، لان اي حاجة هتقولها في موقف زي ده هتعتبر سخيفة وعمرها ما هتقدر تواسيه ابدا. فبتفضل انها تقوم تمشي من وشه خالص دلوقتي وتسيبه كده لحد ما يهدى مع نفسه شوية. المهم في الوقت ده بيبقى فريقه بيعاني جدا مع كل حاجة حواليه، والصفحة بتاعتهم كمان نقصت 200 ألف فولو في يوم وليلة. ده غير الفرقة المنافسة اللي بتيجي تستفز فيهم وبيفضلوا يقولوا لهم يا فشلة يلي مش نافعين، انتوا فاكرين لما القائد بتاعكم ده يمشي يشحت كده حب الناس يبقى هو كده جامد وطيب؟ فبيقوموا يتخانقوا معاهم وبيقولوا لهم الموضوع مش هيقف لحد هنا. بعد شوية بقى الوكيل بيجي يتخانق معاهم برضه وبيفضل يزعق من غير سبب كأنهم شغالين عنده، فبيتخانقوا معاه هو كمان وبينفصلوا عنه خالص. واول ما كوتا بقى بيصحى من النوم ويشوف الخبر ده بيتصل بيهم على طول علشان يفهم فيه ايه بالظبط، وبيعرف انهم انسحبوا من كل حاجة وحتى المهرجان مش هيشاركوا فيه. فبيقرر انه مش هينفع يفضل مستخبي على طول كده، وبيقوم يمشي بسرعة علشان يروح لاصحابه ويشوفوا هيتصرفوا ازاي في مستقبلهم اللي بيضيع ده. وبعد ما بيمشي بشوية بتيجي إيميكا على المطعم وهي متنكرة زي ما انتوا شايفين كده، وبتطلب سندوتش برجر. بس ساهوكو بتعرفها لأنها شافتها من قريب قبل كده وبتقول لها هو انت متنكرة ليه؟ فبتحس بالإحراج وبتقول لها لا ده أنا كنت بتدرب على دور الجديد، اديني بقى السندوتش خليني اوصله لكوتا احسن، انا سمعت انه مخنوق في اوضه في فندق ومش عاوز يخرج خالص، بس انا يعني هخلي مدير اعماله يوصله له. امال ايه؟ طبعا لازم ياكل وينبسط كده علشان يعرف يفكر وينقذ باقي الفريق. اصل انا مؤمنه جدا ان الانسان لازم يكون ايجابي وعنده امل حتى لو هيموت بكره، فلسه عنده يوم بحاله يستمتع بيه. فبتقرر ساهوكو انها هي كمان لازم تبقى شجاعه وتدافع عن حبها. بلا عهود بقى بلا بتنجان، المهم الواد ابو شعر اصفر وخلاص. وبعد ما عرفت من إيميكا إن مفيش حاجة اسمها حد بيتولد فنان وإن دعم الناس هو اللي بيصنع النجوم، بتاخد القناع بتاعها وبتروح أي مكان الفرقة بتدخله وبتفضل تشجع فيهم وتدعمهم لوحدها في وسط المتظاهرين اللي مش طايقينهم أصلا. بس مع مرور الوقت يعني بتلاقي بنات كتير بتنضم لها وبيعملوا فريق تحفيز بيروح وراهم في كل مكان. الفيديوهات بعد كده بتنزل على السوشيال ميديا باسم دعم الشيطان بسبب القناع اللي بتبقى لابساه على طول ده. بس كوتا أول ما بيشوف الفيديو بيعرفها في ثواني وبيبقى ممتن ليها جدا وللمجهود اللي بتعمله كل يوم علشانه. والأول مرة من فترة كبيرة بيخرج مع الفريق وبيلاقيهم واقفين بره كده فبيقف يشاور لهم بفرحة، بس برضه بيبقى باين عليه إنه حزين جدا. فبتشيل ساهوكو القناع من على وشها وبتفضل تقول له احنا كلنا وراك يا فنان وعاوزينك دايما مبسوط ومبتسم زي ما تعودنا نشوفك على طول. وهو بيبقى واقف يسمعها وخلاص هيعيط فبيجري يركب العربية مع زمايله. في العربية بقى بيبقى كلهم قاعدين حزانة وبيعيطوا، فبيقول لهم كاناتو ما بدهاش بقى وبيدي الكوتا رسالة كانت جاية من وسط رسائل المعجبين، بس دي لفتت نظره لأنها من أهل ري كانت كاتباها بنفسها قبل ما تتوفى علشان ما يحسش هو بالذنب بعد كده، وبتبقى كاتباله كلام من نوعية إنه أحسن صاحب في حياتها كلها وهي دايما موجودة جنبه وبتراقبه حتى لو مش واخد باله، وهي عارفة إنه مشغول جدا دلوقتي في تطوير نفسه والشغل مع الفريق ومش زعلانة منه خالص، بس المهم إنه يبقى سعيد دايما. فبيقعد وقتها يقرأ الرسالة وهو عمال يعيط كأنها ماتت من أول وجديد، وبيخلي زمايله كلهم يعيطوا معاه وبيقولوا له إنها شخصية محترمة جدا وعمرها ما كرهته. بس فجأة واحد منهم بيفتح شباك العربية، بيلاحظ بقى كل لوحات الإعلانات اللي في الشارع علشان فيديوهات المعجبين وهم بيدعموهم بكل حب وبيطلبوا منهم يرجعوا زي زمان ويعملوا عروض جديدة. وعامة بعد ما كوتا بيطلع من الاكتئاب اللي كان فيه بيبعت لساهوكو على طول وبيقابلها في المقابر علشان يظهروا احترام قدام قبر ري، وبيشكر ساهوكو على كل الدعم الجامد اللي قدمته علشانه ده وإنه ممتن جدا لوجودها في الدنيا. فبتقف تستناه لما يخلص كلامه وبتقول أنا فعلا شجعتك وهفضل أشجعك للأبد بس بصفتي معجبة مش أي حاجة تانية، ويا ريت لو نبطل نشوف بعض خالص وهفضل برضو أدعمك من بعيد. وبترجع ساهوكو لحياتها الطبيعية بين الجامعة وشغلها في المطعم لحد ما بيجي عليها يوم 11 في الشهر وبتلاقي كل شاشات الإعلانات عاملة كاونت داون، فبتقف تتفرج زي كل الناس. وساعتها بتلاقيها أغنية جديدة بتاعت الفريق اللي بتبقى بعنوان انتي مميزة، والأغنية دي بالذات بتعمل قلبان في الوسط كله
بس بعد ما الأغنية بتخلص بتطلع تليفونها وبتمسح رقم كوتا من عندها خالص، وبتطلع بعد كده على المعبد وهي عمالة تعيط لأنها جبانة وما بتقدرش تواجه أي حاجة. بس فجأة بتلاقي كوتا جاي عليها جري وبيقول لها أنا آسف إني كسرت الوعد بس كان لازم أشوفك، وبيقول لها كمان إنه ما يقدرش يستغنى عنها أبدا وعاوزها تبقى شخصه المميز. ولحد هنا بيخلص الفيلم على كده. لو وصلتوا لحد النهاية ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو وتكتبوا لنا كومنت جميل كده زي ما بتعملوا دايما، واللي أول مرة يشوفنا يشترك في القناة علشان يشوف كل الملخصات اللي جاية. سلام.